ايه هيحصل لك لو بلعك محرك الطياره عند الاقلاع؟ وزن محرك الطياره ده 3 طن يا جماعه. تخيل بقى مروحته بتلف وسرعتها قد ايه اللي تقلها 3 طن ده. لكن ايه اللي هيحصل فعليا يا جماعه لو قربت منها؟ الحوار ده حصل لواحده، بس قبل ما اقول لك ما تنساش تشترك في القناه. اللي حصل يا جماعه ان ده حصل لواحده بتاعت صيانه. فجاه الطيار حس ان الطياره بتتهز، وعامله الصيانه دي اتسحبت لجوه واتقطعت حرفيا جوه مروحه المحرك بتاع الطياره ده. ولو عايز تحول موبايلك للكمبيوتر حرفيا وتخلي موبايلك كده اكنك ماسك كمبيوتر في ايديك كده، اطلع على اسم القناه، هتلاقي اللينك جوه هنا في القناه، جوه في البايو.